السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش نخرجوا لي تول تيب. لي تول تيب هما واحد دي ميساج كيبانوا تحت لي زون سيزي، كيبانوا كيذكروك سواء بالطبيعه المعلومه اللي عديت تما، ولا ولا كيقدموا لك شي معلومه باش انه اللي كتفيد ديك لا فالور اللي عاد تزيد في ديك لا زون دو تكست. يعني قد يقول لك ان المود باس خاصو يكون فيه اكثر من 8 ديال لي كاركتير باغ اكزومبل في هذه الحاله هذه، ولا يقول لك خصو يكون كومبينيزون ما بين سامبول ولا دي سامبول، ولا يكتب لك شي ميساج فيه رابيل باش تذكر المود باس شنو كنتي داير. دونك لا، هاد لي تو تيب يعني كنلقاو الاستعمال ديالهم متعدد، مازال لحد الان كيستعملوا بزاف. غنحاولوا نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا une انترفاس بحال هكا، غنديروا واحد زون دو مود باس وحده واحد لابيل باسورد، وفي لافان هاد لا زون دو تكست ديال المود باس غنخليوه انه يافيشي لنا هاد التول تيب بهاد الطريقه هادي. نتوكلوا على الله. دونك هنايا غنمشيو نديرو مانيبيولاسيون تول تيب، صوبنا الكونستركتور ديالنا، غنكريو لا فونيتر ديالنا جي فريم اف ايكال نيو جي فريم، نعطيوها السميه ديالها باسورد فيلد اكزامبل، باسورد فيلد اكزامبل. غنكري واحد زون ديال مود باس جي باسورد فيلد ايكال نيو جي باسورد فيلد. كرينا زون دو مود باس، غنحددو لا بوزيشن ديالو، غنقولو له فيلد بوين سيت فيلد بوين سيت بوند، ونعطيوه لي كوردوني ديالو سيت بوند، ونعطيوه لي كوردوني ديالو باغ اكزومبل ميام اكس ديالو y ديالو لا لارجور ديالو اي لا هوتور ديالو. غنحاولو نردو لا فونيتر ديالنا فيزيبل اف بوين سيت فيزيبل ترو، اف بوين سيت سايز نعطيوها واحد الطاي معينه، نديرو باغ اكزومبل 300 اف بوين سيت layout ونعطيوها نول باش نقدروا نتحكموا في لي كوردوني ديال لي زيليمون ديالنا. غنكريو دابا جي لابيل ايكال نيو جي لابيل، نعطيوها ليتيكيت ديالها هي باسورد اي غنردو نحدو لا بوزيسيون ديالها تكون قبل من زون ديال الباسورد. دونك غنقول له سيت بوند، نعطيوها اكس غتكون قل، دونك غنديرو باغ اكزومبل 20 خصها تكون في نفس المستوى مع زون دو مود باس. لا لارجور ديالها نقدرو نديرو شي 80 باغ اكزومبل، لا هوتور نديرو نفس لا فالور ديال زون ديال مود باس. غناجوطيو هاد لي دو كومبوزون في الفينيتر ديالنا اف بوين اد فيلد اي اف بوين اد جي لابيل بوين فيرغول. نحاولو نديرو في المين لابيل د هاد الكونستركتور نيو مانيبيولاسيون تول تيب، مانيبيولاسيون تول تيب ها هي بوين فيرغول. اكزيكوتيو نشوفو شنو يعطينا. دونك عطانا زون مود باس، حنا كنمشيو للمود باس مي ما تيافيشي لناش تول تيب. الا بغينا نضيفو هاد التول تيب يعني نقدروا نضيفوه لعدد كبير ديال لي زون سيزي، يعني عدد كبير ديال لي زون سيزي نقدروا نديرو لهم. غنمشيو لزون ديال مود باس ديالنا، غنديرو له فيلد بوين
set tooltip text ونعطيوه التكست اللي بغينا نديرو، يعني نقولو enter your password نexecutيو. دونك نمشيو لهنا field.set tooltip text enter your password، مباناش ميساج، نحاولو نفيرمي نexecutي من جديد. ها هو دونك ها هو عطانا زون سيزي enter your password. هنا دابا خصنا نديرو لا سيزي ديال الباسورد. دونك اون جينيرال تيكونو هما دي زون بهاد الشكل، اون فوا كتقرب كيعطيك الميساج ديالو. دونك نتمنى يكون ليكسبليكاسيون تكون كانت واضحه بهاد لا زون ديال دو مود باس، كيفاش يعني هادي زون دو مود باس حالة، يعني نقدروا نابليكيو هاد التول تيب تكست لعدد كبير ديال لي زون سيزي. نتمنى الفيديو يكون واضح، واللي عنده شي تساؤلات ولا شي طلبات يقدر يطرحهم لينا في لي كومونتير، والسلام عليكم.